وشو حكاية هذا العاصفة؟ بعد اتحاد سوفيت، الشخص الذي كان يشتغل في اتحاد سوفيت أصبح بلا عمل، أتى لهذا السوق، بدأ يبيعه كأسا كأسا للناس في هذا السوق. العصير؟ لا لا، هو ليس عصير، هذا شراب شعبي يصنع من لبن. مثل الايران، مثل العيران. نعم. لبن حامض. صح. واصبح هذا الانسان جاء في وقت السوفيتي، فتح اول طاولة هنا، وبعدها اصبح اشهر مشروب هون. وكم عنده من مكان هون؟ في كل الاماكن عنده؟ كل الأماكن، في كل الأماكن، حتى في كل قرغيزستان، حتى في كازاخستان يوجد، في روسيا وفي أمريكا. مش مخدومين، هي عشوائية بصح طريقه classe. فيه لبن مع ملح وغاز، ثانية أه؟ حبة مع لبن مع غاز. مشروب التشالب والمخزن. الناس اللي ذاقوا الايران تاع تركيا نفس الذوق، بصح هذا مالح شوية عليه، شغل جاي قارص. وهذا عصير الشعير هذا. هذا شعير يشبه. يشبه. نعم. هذا لبن بالشعير. اغرب عصيرين التقيت معهم في حياتي، سبحان الله. قرقستان كبدايه، انا نعشق في البلدان الغريبه، المشروبات ديالهم غريبه، كل شيء غريب. يلا نبداو الرحلة. أهلا بكم. مثلا تكون تمشي هنا في وقت السوق وتدخل لهنا الاكل الشعبي، وما ادراك ما الاكل الشعبي، واللحم ديالهم ولحم الحصان. خاوتي متخصصين في لحم الحصان، وعندهم بلوف، احسن ارز تاكلوه في التاريخ. هاولي شوف البلوف بالجد شايف. Welcome in Kyrgyzstan. No. على السارع ندو واحد وندوقوه على السارع عليك. شوف شوف كيفاش يطبقوا، شوف يقطع لك البيض، يضرب لك اللحم منه على ال place، على ال place، ما كاينش الوقت. هاولي حبه بيض، هذا fumé، اوه فنان حبيبي. شوية شلاضه، حاضر ناظر بالنواظر. جماعة بسم الله. الصموسه منا، شوف ما تكمل مع هذا تاع البخارى طيح في صموسه. انا عن بالي ديالهم، كاولي كو يخدم فيها en direct. السلام عليكم. صموسه live خويا. ايوه هو يلصقها مثل الخبز. شو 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 لحم البقر مثل ما رانا. قول له احنا دوك الان ناخذ وحده fraîche من هون. لحم البقر OK. لهنا la plupart واش عندهم؟ عندهم style تاع السنان تاع الذهب. السلام عليكم. ليك بالسنة تاع الذهب. Gold sister gold. Gold. مطرطقه طابله تاع مشاوي لهنا قدام الاخر، كاع يضحكوا كاع فرحانين. ها كيما راك هكذا تاخذها. كيفاش يديروا التكنيك؟ يديروا اربع لحمات من الفوق، وحده شحمه. واو. تقول ليست جاهزة. جاهزة جاهزة باذن الله جاهزة. اذا مش جاهزة نجهزوها. جاهزة، انا شاف، انا شاف، جاهزة. أوه، في قلب السوق الشعبي في بشكك عاصمة قرقستان نضربوا في اللحم direct live خويا. يجبدهم بالغراف، خلاص فهمت العفسة. اي والله. داخل conteneur تاع السلعة نجربوا الصموسه، نص ساعة مازالت ما بردتش. ال four العباد يطيبهم. شوف بسم الله. الجو حار واحد 40 درجة والصموسة حارة. ذوق اللحم ب les épices داخل الخبز، شغل مطلوع محشي الداخل. من الأخيرة الذوق تاع المخلعة ديالنا، دي هذيك الكسرة اللي تجي محشية من الداخل باللحم وفيها شوية شحم. صموسة في قرقستان 9 على.